نخاف. كنت نفيسة جوديا، جاتني واحد الخلعة، هاد الخلعة جاتني واحد الخلعة خطيرة، خلعه واحد الخلعة، ماشي كنخاف من بنادم ولا كنخاف من شي واحد، لا، هذه خلعه كتجيني واحد الخلعة خطيرة. جاتني هاد الخلعة هذه، نط قلت العتيق واحد الخلعة راه شداني، راه خطيرة بزاف. ساعتين وهي شداني وانا صابره كنقرا القران، وخا هكاك شداني ديك الخلعة خطيرة. شوية وانا نوض، قلت لي صافي عاتق، قلت لي اليوم غنموت. جاتني واحد الدوخه يا البنات ديال الموت، قسما بالله وحق لا اله الا الله، جاتني واحد الدوخه بحال ديال الموت. هكا طحت فوق الناموسيه، هذه جات هذه هكا فوق الناموسيه. صافي واحد ما عرفتش كيفاش نشرح لكم شنو جاني، داكشي طلع ليا مع قلبي، ما عرفتش كيفاش نشرح لكم. بديت كنقرا القران، ايه الكرسي، عيطت لسميه، لا عاتق لا، عيطت لسميه، قال لها جري، كانت معنا ديك الساعة سميه، جات عندي. بديت كنقرا القران، ايه الكرسي، ما بغاش تخرج ليا ايه الكرسي، ما بغاش تخرج ليا، وربي شاهد عليا على هادشي اللي تنقول، هادشي اللي تنقولوا العواشر هادي. بقيت كنقول شنو قالت لي، بقيت كنقول اعوذ بالله من بحال هكا، وشوية وانا نغمض عيني وهي تبان ليا مرا، قسما بالله بانت وحق لا اله الا الله. غمضت عيني وكنقرا، بانت ليا مرا واقفة ودايره درا زيف حياتي، واقفة في واحد الدار انا عرفتها هذيك الدار هكا، وعطياني بجنب ولابسه هي بيجامه وعطياني بجنب، ولكن ما بانش ليا وجهها مزيان. انا عرفت فورمتها، عرفت كل شيء، وقلت لعاتق انا كنهضر معاهم، قلت لهم بانت ليا. وحق هاد النعمة يا البنات الا كذبت عليكم ربي غيخلصني ياك. والقران ما كيبغيش يخرج ليا، وديك الخلعة شداني. اختي شوفي ما تبقايش تضحكي، ما تبقاوش تضحكوا، وحده كتضحك كتضحكي. راه هادشي اللي كنقول نهضر معكم من قلبي باش تستافدوا البنات. راه ما بقات الثقة، راه ما تيقيش، ما تيقيش، ما تاكلش عند حتى شي واحد، ما تيقيش. انا راه تنعاود لكم داكشي اللي كيطرى ليا البنات، راه صعيب. راه واخا تشوفوني كنضحك، انا ضحوكيه نشوطيه، كيكون عندي شي مشكل كنوض، ولكن راه كندوز في شي حوايج راه خطر، راه خايبين، قسما ما كنبغيش نعاودهم. قلت لي الحمي بانت ليا هكا واقفة جنب ديك الدار عرفتها وماشي مظلمة بحال كيف كنقول لها عاتق سميه بانت ليا يا هادي يا هادي يا هادي، وربي شاهد عليا. علاش انا ديك الساعة كنقرا القران مبغاش يخرج ليا، ما بغاش يخرج ليا، وبانت ليا السيدة، بانت ليا ما عرفتش. هذه بغيت نفسرها، هذه بغيت نفسرها، ما عرفتش شناهي. بديك الصورة واقفة ليا عطياني جنب وما طويلاش بزاف السيدة، ودايره زيف في حياتي هكا في واحد الدار مظلمة شوية، ما عرفتش.